السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا السنة الأولى؟ حابب بس أقول كلمتين قبل ما نبدأ إن شاء الله. أنا عارف إن الفترة دي صعبة علينا كلنا، الوقت قليل والكم كبير، بس إن شاء الله نتوكل على الله ونسعى، وما علينا إلا السعي، وربنا يا رب يكلل مجهودكم بالنجاح والتوفيق. ودايما افتكروا إن الله لا يضيع أجر من أحسن عملا. أعرفكم بنفسي، أنا أحمد بدر، فرقة تالتة. إن شاء الله النهاردة هنتكلم على عمل الكارديو فاسكولار، السكشن الأولاني دلوقتي. ان شاء الله موضوع سهل وبسيط، وانت اصلا تحب تتعلمه لنفسك كدكتور، بغض النظر بقى عن الامتحان والاسئله والكلام من ده. النهارده هنتكلم عن ايه؟ هنتكلم عن 3 موضوعات. اول موضوع كاردياك اسكالتيشن، ده يعني ايه؟ يعني ازاي تسمع نبض القلب، تلبس السماعه وتستخدمها ازاي وتحطها فين بالظبط وتسمع نبض القلب. تاني حاجه ازاي تقيس النبض، زي ما بنشوف كده في الافلام، دكتور يدخل يمسك ايد العيان ويقيس النبض بتاعه. تالت حاجة ازاي تقيس الضغط. طبعا قياس الضغط ممكن يكون بعض مننا يعرف يقيس الضغط دلوقتي، واكيد كلنا مر بموقف زي ده ان هو شاف حد بيقيس الضغط او الكلام من ده. فالنهارده هنتكلم على 3 موضوعات ده: ازاي تستخدم السماعة وتسمع صوت القلب، صوت نبض القلب. تاني حاجة ازاي تقيس النبض. تالت حاجة ازاي تقيس الضغط. هنبدأ أول حاجة كده برسمة، هي مش علينا لكن هي كمقدمة كده عشان نفهم بس الموضوع. طبعا اللي قدامنا ده القلب، ده الرايت فينتركل، ده الليفت، ده الليفت اتريوم، ده الرايت اتريوم، ده البلمونري، ده الاورطة. تمام. دي كده الخطوط الزرقاء دي الفالفات. الفالفات اللي ما بين الفالفات اللي ما بين الاتريوم والفنتركل. ده الفالفات اللي هي دخول البلمونري، ده بتاع الاورطة، اللي هم دول مقفولين هنا هم. طبعا عايز اقول ايه؟ عايز اتكلم على السيستول والدايستول، ده كاردياك سايكل. في لحظة السيستول انا عايز بس اعرف، سيبك من كل حاجة، انا عايز اعرف حاجة واحدة بس: ايه اللي بيقفل وايه اللي بيفتح في لحظة السيستول. في لحظة السيستول ده الدم بيطلع من الفنتريكل، بيروح البلمونري والاورتو. معنى كده ان انهي فالفات هي اللي هتقفل؟ اللي هتقفل هي الفالفين اللي ما بين الاتريوم والفنتريكل، صح صح، اللي هو الميترال والترايكاسبيد. تمام، يبقى انا دلوقتي دول اتفتحوا دول اتقفلوا. طيب اما اجي بقى في الدايستول، الدم بيجي للقلب. الدم بيجي للقلب، يبقى لازم الفالفات اللي ما بين الاتريوم والفنتريكل لازم دول يفتحوا. يبقى مين اللي هيقفل؟ اللي هو بتاع الاورطه والبلمونري. طب ليه انا بعمل كده؟ لان هي صوت قفله الفالفات هي صوت نبض القلب، هو الصوت اللي انا هسمعه بالسماعه كمان شويه. يبقى انا بقى الفالفات ازاي او الصوت ده بينتج من ايه؟ الصوت ده بينتج من ان الفالفات تتقفل. طيب الصوت الاولاني اسمه فيرست هارت ساوند، ده لسه هناخده كمان شويه اهو. ده بينتج من قفل الفالف بتاع اللي هو الفالفات اللي ما بين الاتريوم والفنتريكل، سواء المترال او الترايكاسبيد. الصوت التاني اللي انا بسمعه لحظة ما انا بملى القلب، لازم يقفل الفالفات اللي هو بيصرف عليها، اللي هو البلمونري والاورطة. الفالفين دول يقفلوا، الفالفين دول يفتحوا، الفالفين دول يقفلوا، الاتنين دول يفتحوا، وهكذا. فانا بسمع ده الصوت ده اللي بعده، وبعدين ده وهكذا. ده نبض القلب اللي شغال. طيب هنبدأ بقى مع بعض. اول حاجه كاردياك اسكالتيشن، بيقول لك ان الهارت بينتج اصوات كتيره جدا، ولكن اللي انا بسمعهم هم صوتين، اللي هو فيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند. احنا قلنا الفيرست هارت ساوند السبب بتاعه ايه؟ هو الكلوجر بتاع الاتريو فنتريكولار فالفات، اللي هي الفالفين اللي احنا قلنا عليهم اللي موجودين جوه القلب ما بين الاتريوم والفنتريكل. تمام. السكند هارت ساوند لا، التانيين لحظه قفله الفالفات بتاعه البلمونري والاورطه. تمام. طيب الريليشن لكاردياك سايكل، ريليشن كاردياك سايكل يعني الفالفين دول بيقفلوا امتى؟ في اللحظه ديت انا بسمع الصوت. الفالفين بتوع الاتريوم والفنتريكل هيقفلوا امتى؟ هيقفلوا طبعا في لحظه السيستول، في لحظه ان انا القلب بينقبض وبيطلع الدم للاورطه والبلمونري. لازم الاتريوم يقفل. ليه الاتريوم لازم يقفل؟ عشان الدم ما يرجعش تاني من الفنتريكل للاتريوم. تمام. يبقى لحظه الكونتراكشن، ايزومتريك كونتراكشن فيز، في الفيرست بارت اوف ايجكشن فيز، في لحظة ان انا القلب بينقبض فبيطلع الدم في الاورطة والبلمونري، لازم الفالفين دول يقفلوا. يبقى هي دي اللحظة اللي انا هسمع فيها الفيرست هارت ساوند. طيب السكند هارت ساوند بسمعه امتى؟ لما في اللحظة اللي بيقفل فيها البلمونري والاورطة. طب هما بيقفلوا امتى؟ بيقفلوا لما انا اعمل ريلاكسيشن عشان اجمع الدم اللي في اجمع البلاد اللي في الجسم، عشان اكونه في الهارت، وبعدين اعمل انقباض تاني، فبعمل ايه؟ كونتراكشن ريلاكسيشن. يبقى لحظه الكونتراكشن ده بسمع الفيرست هارت ساوند، رحت لحظه الريلاكسيشن بسمع السكند هارت ساوند. تمام. تمام. قال لك البيتش ده زي التردد بتاعه كده. قال لك الفيرست هارت ساوند خدها مني كده اللي هو بسيط وواسع شويه، انما التاني حاد. يبقى الفيرست هارت ساوند خدها مني ان هو لين، انما التاني حاد.
لين يعني لو بيتش، لين يعني التردد بتاعه واطي 60 هرتز. آه انما التاني حد يعني هاي بيتش، حد يعني 100 هرتز. تمام، يبقى ده لو، ده هاي، ده 60 هرتز ده التردد بتاعه، ده 100 هرتز، ده بسمعه لب، التاني ضب، لب دب لب دب، ده صوت نبض القلب لما تيجي تسمعه بالسماعه. طيب ايه بيل وايه الدايفرام دي؟ خلينا بس نعرف ان الفيرست هارت ساوند بسمعه بحاجه اسمها البيل، بيل ده جزء من السماعه، والدايفرام ده بسمع بيه السكند هارت ساوند. ايه هما بقى؟ هنعرفهم كمان شويه ان شاء الله. يبقى انا دلوقتي خد ان الفيرست هارت ساوند ده لين، لين يبقى التردد بتاعه واطي، يبقى 60. التاني لا ده حاد يبقى التردد بتاعه عالي، ده 100. ده لو بيتش، ده هاي بيتش. تمام، هيرد لايك لب دب لب دب لب دب. تمام. الديوريشن واحد لين، واحد لين يبقى اكيد هو الصوت بتاعه هيستمر اكتر شويه. ديوريشن قال لك الفيرست هارت ساوند اللي هو اللين بتاعي قال لك لونجر 16 من 100 ثانيه. انما التاني حد لا هو في لحظتها بشده عاليه ووقت قليل، قال لك شورتر يبقى 1/10 ثانيه. يبقى اللين اللي هو الفيرست هارت ساوند 16 من 100 ثانيه ده اللونجر. السكند هارت ساوند لا ده حاد 1/10 ثانيه ده الشورتر. تمام. قال لك انت بتسمعه فين؟ بسيطة جدا ومنطقية. انت الفيرست هارت ساوند بيحصل امتى؟ بيحصل لما المترال والترايكاسبيد يقفلوا. يبقى انت هتحط سماعتك فين؟ هتحط السماعة في مكان المترال والترايكاسبيد عشان تعرف تسمع صوت القفلة بتاعته. طيب السكند هارت ساوند، السكند هارت ساوند هما بيحصلوا امتى؟ بيحصل لما البلمونري والاورطة يقفلوا. يبقى انت هتحط سماعتك فين؟ هتحط في مكان الاورطة وهتحط في مكان البلمونري عشان تسمع صوت القفلة بتاعته. يبقى الجدول ده بسيط وسهل جدا، راجعوا بسرعه. ايه السبب اللي بيحصل فيرست هارت ساوند؟ السبب اللي بيحصل ان الفالفات ما بين الاتريوم والفنتركل بيقفلوا. ايه السبب اللي بيحصل للسكند هارت ساوند؟ عشان كده احنا بنسمعه. السبب ان القفله بتاعه السيميلونر فالفس اللي هي الاورطه والبلمونري. طيب امتى من الكاردياك سايكل ده بيحصل؟ بيحصل لما الفيرست هارت ساوند لما يحصل كونتراكشن، فالدم خارج من الفنتركل رايح للاورطه والبلمونري. في اللحظه دي بيقفل الفالفات اللي ما بين الاتريوم والفنتريكل عشان الدم ما يرجعش تاني. في اللحظه دي انا بسمع. يبقى في لحظه ايه؟ في الايزومتريك كونتراكشن. طيب في السكند هارت ساوند لا، لما يحصل ريلاكسيشن لازم، لما يحصل ريلاكسيشن انا بجمع البلاد من البادي للهارت، فلازم الفالفات بتاعه الاورطه والبلمونري لازم دول يقفلوا. ليه لازم دول يقفلوا؟ لان انا بجمع البلاد تاني للهارت. تمام. يبقى في اللحظه ديت دول في اللحظه دي انا بسمع السكند هارت ساوند بتاعه قفله الاورطه والبلمونري. تمام. بالنسبه للبيتش، البيتش قال لك احنا اتفقنا على حاجه واحده بالنسبه للبيتش والديوريشن، ان الفيرست هارت ساوند ده لين انما السكند هارت ساوند ده حاد. الفيرست هارت ساوند لين يبقى البيتش بتاعه لو بيتشد، يبقى التردد بتاعه قليل 60، يبقى الديوريشن بتاعته عاليه 16 من 100 ثانيه. طبعا هي 16 من 100 ثانية دي مش عالية، لكن أنا بقارن الاتنين ببعض، يعني الموضوع نسبي. 16 من 100 ثانية والتاني 1/10، يبقى ده الأعلى وده الأقل. واصلة؟ طيب السكند بالنسبة للبيتشد والديوريشن قلنا ده حاد يبقى لازم يكون هاي بيتشد، لازم يكون التردد بتاعه عالي 100 هرتز، لازم يكون الديوريشن بتاعه أقل اللي هو 1/10 ثانية. بسمعه كإيه؟ كلب دب لب دب لب دب. ده بالسماعة أنا هسمعه. بسمع فين بالظبط؟ بحط سماعتي فين؟ طبعا الفيرست هارت ساوند بسبب ايه؟ بسبب المترال والترايكاسبيد. يبقى انا هروح احط السماعه على المكان اللي فيه المترال والمكان بتاع الترايكاسبيد ان انا هسمع منه، يبقى المترال والترايكاسبيد ياري. في السكند هارت ساوند نفس القصه. بسمعه بيحصل من ايه؟ من الاورطه والبلمونري. يبقى انا اروح احط السماعه على الاورطه والبلمونري. تمام كده. طيب نكمل. السيجنيفيكانس ليه انا بعمل كده؟ ليه بس بلبس السماعه واروح ادور على الاماكن دي واحط السماعه واسمع صوت الفالف عامل ازاي؟ ليه انا بعمل كده؟ انا بعمل كده عشان اشوف لو في ديزيز في الهارت. ديزيز في الهارت ازاي؟ انا دلوقتي الهارت بتاعي سليم، هحط السماعه هسمع لبدب، هسمع كل صوت سليم ومظبوط وفي وقته صح. طيب انا في مشكله، هسمع صوت مرمر. مرمر دي اي صوت نشاز في الهارت اللي انا بسمعه، في صوت غريب كده طلع زي خرير المايه كده، صوت غريب، يبقى معنى كده ان في مشكله في الفالف. يبقى انا كده خلاص انديكيت ان في مشكله، هبدا اتصرف. تمام. يبقى انا ليه بعمل كده؟ ايه الاهميه الموضوع اللي انا بتعلمه ده؟ ان انا بحط السماعه واسمع. انا خلاص مع التعود والخبره انا عرفت الصوت الطبيعي للهارت عامل ازاي.
طيب انا سمعت عيان ولقيت فيه صوت غريب ظهر في النص، لا يبقى في مشكله هنا يا معلم. ابدا بقى ايه، اعمل فحوصاتي واكشف واكمل بحيث ان انا اشوف ايه المشكله واعالجها. تمام. طب انا بستخدم ايه؟ بستخدم الستيثوسكوب. الستيثوسكوب ده اللي هي سماعه الطبيب اللي احنا عارفينها كلنا، بس ده الحاجه الوحيده اللي انا بستخدمها. طيب قال لك في الكتاب بتاعك الاجزاء بتاعتها اللي هي اير بيسز. قال لك الاير تيوب اللي هي دي، التيوبنج، وبعدين هنيجي عند الهيد. الهيد بقى عايزك تركز معايا فيها. الهيد بتتكون من ايه؟ بتتكون من دايفرام اللي هو تحت والبيل اللي هو فوق. ده اللي احنا قلنا عليهم، البيل والدايفرام اللي احنا قلنا عليهم في الجدول، قلنا بس اعرفهم وهنتكلم عليهم كمان شويه. ايه البيل والدايفرام؟ طول عمرنا احنا بنيجي نكشف، حد يكشف علينا مثلا واحنا صغيرين ولا حاجه، نشوف الدكتور طبعا دايما بيكشف بطرف واحد من السماعه اللي هو وش واحد، اللي هو الوش العريض ده. وطبعا احنا مفكرين ان الناحيه التانية ديت مجرد اللي هو الغطا بتاعها بس مش اكتر يعني، او الظهر بتاعها ملوش لازمه. لا، احنا النهارده هنستخدم الدايفرام وهنستخدم البيل. كل واحد ليه استخدام وكل واحد ليه المكان بتاعه والوقت بتاعه اللي انا هستخدمه فيه. فهنعرف ان الواسعه دي الدايفرام، انما الدايره الصغيره ديت اللي هي ظهرها البل. يبقى دي اسمها دايفرام، دي اسمها بل. هنعرف اكتر دلوقتي. تمام. اول حاجه انا محتاج ان انا اسمع فين. اول حاجه لازم اكون في مكان هادي طبعا، عشان انا هسمع صوت نبض قلب. انا مش الصوت هيبقى دقيق، لازم اخد بالي جدا. الايربيسز لازم تحطها كويس في ودنك بالطريقة الصحيحة، عشان انت الصوت يعرف يوصل لك. انت لو حاططها، انت زي ما قلت لك انت مش هتسمع صوت عالي جدا، لا انت هتسمع صوت نبض القلب. فانت لا، انت محتاج تظبطها. وبعد كده هتحط السماعة اللي هي راس السماعة ديت في المكان الصح، اللي انت المفروض المكان ده هتسمع عنده الصوت الفلاني، سواء الفيرست هارت ساوند او السكند هارت ساوند. طيب احنا دلوقتي هنسمع الفيرست هارت ساوند منين والسكند هارت ساوند منين؟ الفيرست هارت ساوند قلنا ده المترال والترايكاسبيد. الفيرست هارت ساوند مترال والترايكاسبيد، يبقى انا هسمع من المترال اريا والترايكاسبيد اريا. طيب احنا قلنا الفيرست هارت ساوند ده اللين يعني لو بيتشد، يعني انا هسمعه عن طريق البل. يبقى نحفظها بقى، الصوت اللين انا بسمعه عن طريق البل. يبقى لو بيتشد يبقى بل، انا بسمع الصوت اللين بظهر السماعه بالبل. تمام. طيب المترال والترايكاسبيد انا بقى احط سماعتي فين؟ هحط سماعتي اول حاجه هنسمع المترال. المترال هحطها على المترال اريا. المترال اريا دي موجوده فين؟ موجوده عند الايبكس بتاعه الهارت. ده اكتر حته بارزه من الهارت، ده من الحته دي هسمع منها صوت قفله المترال فالف. تمام. دي هي المترال اريا اللي انا هسمع من عليها. طب فين بقى الايبكس بتاعه الهارت؟ قال لك الايبكس بتاعه الهارت انت بتقعد تعد 1 2 3 4 لحد ما توصل للفيفث سبيس. هيلث انتركوستال سبيس ده المكان ده مع الميد كلافيكولار لاين. الميد كلافيكولار لاين ده انا بعمله ازاي؟ ده الكلافيكل بتاعه العيانه اهي، انا بقوم راسم كده خط وهمي في نص الكلافيكل، وانزل مع تقاطعي مع الفيفث انتركوستال سبيس اللي هو السبيس رقم 5. بعد كده الضلوع 1 2 3 4، السبيس اللي هو ما بين كل ضلع والتاني السبيس بقى رقم 5 في تقاطعه مع الميد كلافيكولار لاين. ده النقطة اللي انا هسمع من عليها، اللي هي نقطة اصلا الايبكس اللي انتوا اصلا اكيد عارفينها 100%، لان مهمة جدا في الام سي كيو. يبقى اول حاجة المترال بسمع عند النقطة بتاعة الايبكس بتاع الهارت، نقطة تقاطع الميد كلافيكولار لاين مع الفيفث انتركوستال سبيس. طيب الترايكاسبيد في الناحية التانية كده جنبها كده على طول، في اللور بارت اوف الاسترنم. انا لسه على الناحية الشمال، اللور بارت اوف الاسترنم، بحط السماعة في المنطقة دي بالظبط، بسمع منها الترايكاسبيد. تمام. يبقى كده احنا سمعنا الفيرست هارت ساوند. احنا قلنا ايه عن الفيرست هارت ساوند؟ قلنا الفيرست هارت ساوند بينتج من قفله المترال والترايكاسبيد. قلنا هو لو بيتش، فعشان كده بسمعه بالبل. يبقى انا هحط السماعه في بانهي اتجاه؟ لا، هحط السماعه الظهر بتاعها هو اللي هيكون على المنطقه دي، سواء دي او دي. تمام. تمام. بحط المترال على الايبكس بتاعت الهارت. الايبكس ديت عند الفيفث انتركوستال سبيس في التقاطع مع الميد كلافيكولار لاين، يعني بالظبط في المنطقه ديت. انما الترايكاسبيد عند اللور بارت بتاع الاسترنم قصادها كده، بسمع منها الترايكاسبيد. ده كده سمعنا الفيرست هارت ساوند. طيب بديهيات بقى. السكند هارت ساوند طبعا الاورطه والبلمونري. طيب التاني كان لو بيتش عشان كان لين، ده حاد يبقى هاي بيتش. التاني كنت بسمعه بالبل، يبقى ده هسمعه بايه؟ بالدايفرام. يبقى انا اسمعه ده بالدايفرام اللي هو اللي تحت ده، اللي هي الحته الدايره الاوسع. تمام. طيب احطها فين؟ ده سهل جدا.
اورتا وبالمونري، اورتا وبالمونري الاتنين في السكند سبيس، سكند انتركوستال سبيس، على الناحيتين من الاسترنا، واحد رايت واحد ليفت، الاورتا رايت والبالمونري ليفت. ادي الاورتا رايت وده البالمونري ليفت في السكند انتركوستال سبيس جنب الاسترنم على طول، الاورتا رايت والبالمونري ليفت. تمام. يبقى انا كده خلصت ان ازاي هسمع القلب. نرجعها بسرعه كده من الشكل اللي قدامنا. احنا تقريبا قلنا اصلا معظم المعلومات. اول حاجه انا بعمل كده ليه؟ عشان لو في اي صوت غريب ظهر اعرف ان كده في مشكله. اللي هو الصوت الغريب ده اسمه ايه؟ اسمه مرمر. تمام. بستخدم ايه؟ ستيثوسكوب اللي هي سماعه الطبيب. تمام. البروسيديور، ايه الحاجات اللي انا محتاجها؟ محتاج ان انا اكون في مكان هادي واحط السماعه صح، واحط الراس بتاع السماعه في المكان المظبوط اللي انا المفروض احطها فيه. طيب المقارنه ما بين الفيرست والسكند. الفيرست ده ميترال والترايكاسبيد، الميترال والترايكاسبيد. السكند الاورتا والبلمونري. الفيرست ده اللي هو اللين لو بيتش، التاني هاي بيتش. الفيرست لو بيتش يبقى هسمعه بالبل اللي هو الدايره الصغيره، اللين يبقى هسمعه بالدايره الصغيره. التاني هاي بيتش حاد، لا محتاج الدايره الكبيره. تمام، اللي هو الدايفرام. طيب انا هسمع فين؟ الفيرست هارت ساوند ده اللي بيسببه اصلا القفله بتاعه الميترال والترايكاسبيد، يبقى انا هحط على الميترال اريا والترايكاسبيد اريا. الميترال اريا دي فين؟ ده الايبكس بتاعه الهارت، مكان الايبكس بتاعه الهارت. الفيفث سنتركوستال سبيس مع الميد كالفيكرال لاين، التقاطع بتاعهم هسمع من عندها الميترال. طيب الترايكاسبيد عند اللور بارت اوف الاسترنم. تمام. الاورطه والبلمونري، الاورطه والبلمونري، اورطه والبلمونري قلنا المكان بتاعهم فين؟ المكان بتاعهم بسيط وسهل، الناحيتين بتوع الاسترنم، جنب الاسترنم السكند انتركوستال سبيس، الاورطه يمين والبلمونري شمال، الاورطه يمين بلمونري شمال. طيب كده ما مش ناقصنا في الجدول غير حاجه واحده بس، ان انا اعرف الديوريشن اللي هو الجدول اللي فات، ان انا اعرف الديوريشن. فيرست هارت ساوند احنا قلنا ده اللاين، يبقى ده اللونجر، يبقى ده 16 من 100 ثانيه. السكند هارت ساوند ده الحاد، يبقى ده 1 من 10 ثانيه، ده الشورتر. تمام كده خلصنا موضوع ازاي تسمع نبض القلب بالسماعه. هندخل على الموضوع التاني. موضوع تاني ازاي تحس النبض. النبض طبعا كلنا بنتفرج على افلام ايام ما كنا صغيرين بقى، كان دايما تلاقي الدكتور كده داخل على العيان يقوم ماسك ايده وباصص في الساعه، ما شاء الله عال اوي النهارده وان شاء الله هتخرج وبتاع. انا والله وانا صغير كنت مفكره ان هو كده بيقيس الضغط، انا مش عارف كنت مقتنع بالفكره دي ازاي، كنت مقتنع ان الساعه بتاعته ديت ساعه مخصوصه وبيقيس بقى الضغط وبتاع، بس المفروض ان المهم يعني ان هو طلع بيقيس النبض. طيب النبض ده عباره عن ايه؟ انا بحط ايدي اصلا بحطها على الراديال ارتري. طيب انا بحط ايدي على الراديال ارتري، لحظه الكونتراكشن بتاع القلب، في اللحظه دي بيخرج من الانقباض ده موجات، الموجات ديت بتمشي في الوول بتاع الوول بتاع البلاد فيسلز اللي هو الارتري اللي انا طلعت فيه الدم. فانا بحط ايدي على الارتري ده، بحس مع كل نبضه في موجه بتيجي فانا بحسها، وهكذا انا بحس نبض بقيس النبض يعني. تمام. يبقى هي الويف بتاع الفنتريكولار كونتراكشن سبريد او بروباجيت along the wall of blood vessel. يبقى الكونتراكشن ده بيعمل لي موجه، الموجه دي بتنتشر عن طريق الوول بتاع البلاد فيسل، انا بحسها. طيب ازاي بقى بعملها؟ هنبص على الصوره. زي ما قلت لك، هو بيخش عليه يمسك ايده كده، يحط صابعه يبص في الساعه ويقيس. طيب هو بيعمل ايه؟ اول حاجه بيستخدم الثلاث صوابع اللي في النص، يعني بيتفوت اول صابع الاخير، بتستخدم الثلاث صوابع اللي في النص. من ناحيه البلمر يعني من ناحيه كف الايد بتستخدم اخر عقله صابع بتحطها على الراديال ارتري. طيب الراديال ارتري ده فين؟ الراديال ارتري انت بتحطها على اللور بارت بتاع الراديال ارتري اللي هو اصلا فوق اللور بارت بتاع الراديوس. طب ليه اصلا كل ده؟ عشان الراديال ارتري في الحته دي سبكوتينيوس يعني قريب من الجلد، يعني انا هقدر احس الموجه دي او النبضه ديت هقدر احسها من المكان ده. وده طبعا السر ورا جو الانتحار برضو في الافلام، ان انت تقطع شراييني، فاشمعنى المكان ده بالذات؟ هو عشان الراديال ارتري هنا قريب، فانا لما تيجي تنتحر بعقليه طالب طب يعني. هنا الراديال ارتري قريب، الراديال ارتري هنا سبكوتينوس، اي شكه موس بتاع هتقطعه. طيب هنا بقى خلينا في النبض. بتحط 3 صوابع اللي في النص من اخر فالنجيز من ناحيه البلمر، بتحطها على مكان الراديال ارتري اللي موجود عند اللور بارت بتاع الريديوس. ليه المكان ده بالذات؟ عشان هو سبكوتينوس. تمام. وبتبدا بقى ايه؟ تبص في الساعه وتحس النبضات. عشان تحسب ايه؟
اول حاجه هتحسبها الريت. يعني ايه الريت؟ يعني كام نبضه في الدقيقه. انت طبعا بتبص في الساعه، بتحسب دقيقه وهي من اول ما تسمع وتبدا تعد بقى 1 2 3 4 5 6 وهكذا. المفروض ان البني ادم الطبيعي النبض بتاعه يبقى من 60 ل 90 نبضه في الدقيقه، ودي انت بتحسب هنا الهارت ريت. تمام. يبقى انت بتحط ايدك بتحس النبضات وبتبص في السماعه تحسب دقيقه. انت سمعت كام نبضه في الدقيقه؟ من 60 ل 90. تمام، ده طبيعي. اعلى من كده اقل من كده في مشكله وبتبدا بقى تتصرف. لكن اللي انا عايز اعرفه النهارده دلوقتي الريت. انا بحسب الريت ازاي؟ بقعد اعد النبضات في الدقيقه، كام نبضه في الدقيقه. 60 ل 90 نبضه في الدقيقه، انت كده نورمال. والريزم يعني ايه؟ ريجولار ولا ايريجولار؟ يعني ايه ريجولار ولا ايريجولار؟ يعني منتظم ولا غير منتظم. انا بسمع تك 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 تك، ولا تك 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 وهكذا. يعني ايه؟ يعني الريزم ده اللي هو المسافة ما بين كل نبضة والتانية واحدة، ولا لا مختلف، في اوقات بتبعد في اوقات بتقرب قوي وهكذا. يبقى كده في الدنيا حلوة في الهارت، لا شغال بانتظام، وقته مظبوط، ولا في مشكلة لا في بيبعد ويقرب بيبعد ويقرب وهكذا. يبقى احنا اول حاجه حسبناها ايه؟ الريت والريزم. الريت كام نبضه في الدقيقه. تاني حاجه الريزم، هل هو منتظم ولا مش منتظم، المسافه بين كل نبضه والتانيه حاجه واحده، ولا ماشي من غير انتظام بتختلف كل شويه. تمام. طيب تالت حاجه الكونديشن بتاع الارتيريال رول. انا دلوقتي حاطط ايدي على الارتري، عايز اعرف ظروفه ايه، هل هو كويس ولا لا. بتعمل ايه؟ بتعمل بريسنج ورولينج، بتضغط كده وتلف اكنك بتدعك كده المكان ده، وانت بتحس الارتري. انت كده كده بتحس مكان الارتري والنبض بتاعه. انت بتضغط بقى على الارتري نفسه كده وتدعكه كده. لو حسيت ان انت دايس بايدك على حبل، لا كده في مشكله، في اثيروسكليروزس. يبقى انت كده لا في مشكله في الارتري ده، الوول بتاعه مش تمام، مش الوول المنفوخ اللي هو بضغط عليه يرد عليا وهكذا، لا مش الطبيعي بتاع الارتري. يبقى كده في مشكله، ده اثيروسكليروزس. يبقى انت بتعملها ازاي؟ انت بتضغط على الارتري ده وتبدا تلف اكنك بتدعك كده بايدك بالثلاث صوابع بتوعك دول، وتبدا تحس الارتري تحت ايدك. هل هو كورد لايك اللي هو تحس حبل تحت ايدك؟ لا في مشكله، في اثيروسكليروسس. تمام. يبقى احنا كده حسبنا ريت كام نبضه في الدقيقه، الريزم هل هو منتظم ولا مش منتظم، حسبنا شفنا الكونديشن بتاع الارتيريال وول هل هو سليم ولا مش سليم. لو حسيت ان هو زي الحبل كده يبقى فيه اثيروسكليروسس. اخر حاجه بحسبها وهو الفورس دي اللي هي قوه النبضه، قوه قوه النبضه بتاعه القلب. دي بحسبها ازاي؟ انا عندي 3 صوابع، ده اسمه البروكسيمال، ده الديستال، وده الميدل. ليه انا بقول كده؟ البروكسيمال طبعا انتوا اساتذه في الموضوع ده دلوقتي. بروكسيمال يعني القريب من الجسم، الديستال يعني البعيد عن الجسم، الميدل اللي في النص. تمام. انا بعمل ايه؟ انا المفروض ان انا احس الضغط بتاع القلب لحظه السيستول، بحسه عامل ازاي، يعني ماهيته ايه. طيب انا بعملها ازاي ديت؟ بقوم جايب البروكسيمال ده، اقوم متك قوي بحيث ان انا اقفل الارتري. ما في الارتري انا المفروض مش هحس بالنبض في الميدل، يعني مش هحس النبض اصلا، البلاد مش هيعدي لي للناحيه للصبع اللي بعده، فانا اصلا مش هحس بالنبض في النقطه دي. فانا بالتكه دي المفروض ان انا لما الضغط بتاع صبع انا يتوافق او يساوي ضغط الدم لحظه الانقباض، اللي هو الضربه اللي ضربها القلب لحظه ما وزع الدم في الارتريز. لو الاتنين ساووا بعض انا خلاص كده حبست الدم، فانا كده مش هحس بالنبض في النقطه اللي وراها. يبقى انا كده بحس بقوه النبضه. قوه النبضه انا بعمل ايه؟ قالك ده الاكسترنال بريشر عشان ان انت تقفل البلاد فلو. تمام. ازاي؟ قالك زي ما قلنا بتقفل بيه البروكسيمال عشان لدرجه ان انت ما تحسش بالنبض في الميدل. تمام. ده بتحس بيه السيستوليك ليه بتحس السيستوليك؟ لانه هو لحظه الانقباض بتاع القلب، لحظه الخروج. القوه بتاعه النبضه انت محتاج قصادها قوه من صبعك، فلو القوتين بيساووا بعض انت في اللحظه ديت، في اللحظه اللي القوتين بتاع صبعك وبتاع القلب ساووا بعض، انت مش هتحس نبض في اللي ورا. ولو قوتك اقل بتحس نبض، وبعدين لحد ما تتكه وتساوي قوتين. طيب الموضوع ده انت بتعرف منه ايه؟ بتعرف منه السيستوليك بلاد بريشر. طبعا انت مش عارف رقم، يعني مستحيل تكون عارف رقم، انت مش عارف القوه بتاعه صبعك كام واحده يعني.
لكن انت دلوقتي مع الخبرة والشغل والكلام من ده انت عارف تكة معينة او ضغطة معينة بقوة معينة، القوة ديت في الطبيعي ان هي بتقفل، او ان انت خلاص بتحس ان ده السيستول. لا زادت قوي قلت قوي، لا حاسس ان في مشكلة، يبقى انت بتحسب بس ان هي ايه، نورمال، لا هي ضعيفة، لا هي قوية قوي. يعني انا محتاج اضغط قوي، محتاج، لا انا ضغطت ضغطة بسيطة قوي وقفل، لا هي نورمال، ده الضغطة الطبيعية اللي انا بضغطها. تمام. والفورس ديت احنا بنحسبها بطريقة جديدة، مش جديدة يعني، طريقة تانية يعني ان شاء الله نعرفها كمان شوية، وبالارقام بقى. تمام. يبقى احنا قياسة النبض عملنا ايه؟ قياسة النبض اصلا، النبض ده اللي هو ايه؟ ده اللي هو الموجة بتاعة لحظة نبض القلب، الضغطة بتاعة القلب بتنتشر في البلاد فيزل وول، الوول بتاع البلاد فيزلز، وانا بحسها. طيب بعمل ايه؟ بستخدم الثلاث صوابع دول من ناحية كف الايد، اخر فالنجيس اللي هو الاخر فالنجي اللي هو الاخيرة، بحطها على مكان الراديال ارتري، فين؟ في الديستال بارت بتاع الراديوس. ليه؟ لان المكان ده سبكوتينوس، الراديال ارتري يعني في الحتة دي سبكوتينوس، فانا هقدر احس النبض. طيب بعمل ايه؟ بحط ايدي وابص في الساعة، بحط ايدي وابص في الساعة. ليه؟ عشان احسب الريت، كام نبضة في الدقيقة. بعد واحسب دقيقة واشوف انا سمعت كام، حسيت كام نبضة في الدقيقة اللي عدت دي. اللي قالك النورمال بتاعك ان انت تحس ب60 ل90 نبضة في كل دقيقة. بعدين بحسب الريزم، انا حاسس بالنبض ده ماشي منتظم، ماشي بانتظام، ولا غير منتظم، في مسافة الوقت اللي ما بين كل واحدة والتانية لا مش مظبوط، مش هو. تالت حاجة بحسب او بحس بالكونديشن، حالة الارتري اللي انا ماسكه ده ايه. قلت لك بتضغط تلف كده صوابعك كأنك بتدعك المكان ده، وتحس بالارتري اللي تحت ايدك، هل هو طبيعي ولا عامل زي الحبل. كل اللي عليك ان انت تعرف، لو هو عامل زي الحبل اللي هو كورد لايك يبقى في اسيلوسكلوروسيس، يبقى في مشكله، يبقى تكمل تشوف بقى العلاج والفحوصات بتاعتك وهكذا. تالت اخر حاجه انت بتعرفها هي الفورس. الفورس ايه؟ اللي هو انت بتشوف قوه نبضه القلب. قوه نبضه القلب بتعينها ازاي؟ انت بتمارس قوه على الارتري بالبروكسيمال، فانت المفروض ان لو القوه بتاعتك تساوي قوه نبضه القلب فانت بتقوم قافل الارتري، فهنا مش هتسمع حاجه في اللي هو الميدل او الديستال. طيب انت الموضوع ده ايه؟ الموضوع ده نسبي، انت المفروض انت بتحسب السيستوليك، الموضوع نسبي، يعني لو انت بتحسبها بتقول بس هي نورمال ولا قويه ولا ضعيفه، وده زي ما قلت لك بالخبره، انت عارف خلاص القوه اللي انت بتضغط بيها تقفل الهارت عامله ازاي. بعد كده لا انا ضغطت ضغطه ابسط بكتير، ضغطت ضغطه اعلى بكتير، ده بس اللي انت بتقوله، يعني نورمال ولا ويك ولا لارج. تمام. كده هنخش بقى على الموضوع التالت، وهي قياس الضغط الدم يا معلم. قياس الضغط الدم، اول حاجه، اول تعريف معانا اللي هو الارتيريال بلاد بريشر. الارتيريال بلاد بريشر ده يعني تعريف منطقي، اللاترال بريشر في البلاد، بتاع في البلاد يعني في الارتيريال وول. ارتيريال بلاد بريشر ده ضغط الدم في الارتري عامل ازاي، بس هو ده التعريف. بيتكون بقى من ايه، او انت بتقيس ايه؟ بتقيس رقمين. انت طبعا بتستخدم جهاز الضغط وتجيب البيشنت وتلف بتاع جهاز الضغط ديت، وتحط السماعه وترفع وتسمع، كل ده هنقوله دلوقتي. لكن انت بتسمع ايه؟ بتسمع حاجتين، سيستوليك ودايستوليك. السيستوليك ده اللي هو الماكسيمم بريشر، ده الرقم الكبير. السيستوليك ده بيعبر عن السيستول، بيعبر عن لحظة انقباض القلب، لحظة الكونتراكشن. الطبيعي بتاعه ان هو 120 ملم زئبق، ده الرسمي بتاعه. لكن من 90 ل 150 لا انت كده في النورمال، انت كده طبيعي، انت كده في الرينج السليم. تمام. طيب الدايستول ده احنا قلنا ده الماكسيمم بريشر، ده المينيمال بريشر. ده الرقم الصغير، بيحصل امتى؟ بيحصل قبل ما الجسم يضخ الدم، في اللحظة بتاعت يعني ايه، يعني والبلاد فيزل الدم فيه قليل في لحظة الدايستول، اسمه دايستوليك بلاد بريشر. الرقم الرسمي بتاعه كام؟ الرقم الرسمي بتاعه 80. الرينج بتاعه من كام لكام؟ من 60 ل90. طول ما انت من 60 ل90 ده انت نورمال. ال80 ده المتوسط ما بين الاتنين، انت كده زي الفل. من 60 ل90 برضو احنا لسه ماشيين في النورمال وعادي جدا. يبقى الثلاث تعريفات: arterial blood pressure ده اللاترال بريشر اوف البلاد في الارتيريال رول، السيستوليك ده الماكسيمم بريشر، ده اللي بيجي في الارتري لحظه السيستول، لحظه نبضة القلب والانقباض وخروج الدم، اللي هو يتضخ يعني في الارتري. بيبقى كام الرقم بتاعه الرسمي؟ 120. الرينج بتاعك ماشي وتمام وزي الفل من 90 ل 150. انما الدايستوليك ده المينيمال، ده القليل، ده لحظة الدايستول، لحظة ان قبل ما الدم يضخ في الارتريز.
بتسمع او بتحس يعني الرقم كام، الرقم 80، والرينج بتاعك من 60 ل90، انت كده نورمال. تمام كده. احنا هنقيس ضغط الدم، هنستخدم بقى الماتيريالز ايه. اول حاجه السفنجو مانومتر. السفنجو مانومتر ده اللي هو جهاز الضغط، اللي هو ده جهاز الضغط. طبعا كلنا عارفينه، بيتكون من كف تيوب اوف ميركوري مانومتر وبامب. ايه هي الكف اللي هي دي اللي انت بتلفها حوالين دراع العيان. المانومتر اللي هو ده اللي هو الميركوري اللي هو في الزئبق، العمود بتاع الزئبق. البامب اللي هو البتاع دي كده، اسمها بامب، ان انت بتنفخ بيها بتعلي الضغط عشان تستخدمه يعني، وانت بتستخدمه عشان تقفل على دراع العيان. وفي هنا كده محبس، المحبس ده انت المفروض انت بتقفله وانت بترفع عشان تضغط اكتر، وتفتحه لما تبدأ تهوي عشان تقلل الضغط. كل ده هنعرفه سوا، بس ده شرح سريع كده للجهاز الضغطي يعني عامل ازاي. طيب الطرق اللي احنا بقى بنقيس بيها ضغط الدم في طريقتين، الطريقة اللي احنا عارفينها والطريقة وطريقة تانية يعني، اللي احنا ناس كتير اوي مبتستخدمهاش بس المفروض ان احنا نستخدمها يعني. هنبدأ بايه؟ الطريقة الأولى. الطريقة الأولى اللي هي بالباتري. البالباتري، فاكرين لما كنا بنتكلم على النبض بتاع لما جينا نقيس النبض للعيان، من ضمن الحاجات اللي كنا بنشوفها اللي هي الفورس، لما كنا بنضغط بصبعك اللي هو البروكسيمال، تضغط بيه قوي لدرجة ان انت تمنع وصول النبض للصابع اللي جنبه. فاكرين احنا النقطة دي؟ تمام. هو نفس الفكرة بالظبط، زي ما قلت لك، انا قلت لك ساعتها ان احنا في طريقة هنقدر نعرف الموضوع ده وبالارقام. ده هي الطريقة دي اللي هي البالباتوري ميثود. الفالومتر ميثود دي انا بعرف منها السيستوليك بلاد بريشر بس. طيب الفكره بتاعتها ايه؟ الفكره بتاعتها زي ما انا قلت لك، ان انت بتضغط بالكف المره دي، مش بالصابع بقى، لا انت بتضغط بالكف على الدراع لدرجه ان انت تضغط توصل للسيستوليك بلاد بريشر في البريكال ارتري. البريكال ارتري اللي هو دي عند الدراع، اللي هو عند المفصل بتاع الكوع ده كده. بتفضل تضغط لحد ما انت توصل لدرجه السيستول. فلما توصل للحته دي انت كده خلاص، القوه بتاعتك عملت تساوت قوه نبضه القلب. فانت كده خلاص منعت النبض ان هو يعدي، فانت مش حاسس بنبض في الراديال في ايده لو انت ماسكها من تحت. فالفكره ايه؟ ان انت بتقفل بالكف، نفس فكره الفورس اللي احنا كنا بنتكلم عليها بالصابع، اللي هو البروكسيمال والديستال، او البروكسيمال والميدل. انت بتضغط بالكف على دراعه، فبتمنع ان القوه بتاعه الضغط بتاعتك بتزيد لدرجه ان هي تعلى عن السيستوليك. ففي اللحظه دي النبض بيتمنع. فانت بتعمل ايه؟ انت بتعلى عن السيستوليك، وبعدين النبض بيتمنع. في اللحظه اللي النبض اتمنع والضغط ده سوى الضغط ده السيستوليك بلاد بريشر. انت طبعا قدامك الرقم هنا على الزئبق، انت بتفضل تنفخ لحد ما الرقم هنا يطلع. انت بتعرف الرقم هنا، وايدك طبعا حاسه بالنبض. اول ما النبض يختفي الرقم كام كذا، هو ده السيستوليك بلاد بريشر. تمام. طيب الستبس او البروسيديور، هنبص على الصوره. الدكتور بيعمل ايه؟ الدكتور بس لافف الكف اللي احنا قلنا عليها على دراع العيان 3 سنتي فوق الكيوبيتال فوسا. والتيوبز دي لازم تكون ميديال يعني ناحية جسم العيان. تمام. هنا طبعا انت مش شايف اي سماعة، لان هو مش محتاج سماعة في حاجة، هو مجرد ان هو بيزود الضغط هنا بالبامب بتاعتك، والضغط بيزيد اللي هو العمود بتاع الزئبق بيطلع لفوق. تمام. وهو حاسس النبض ده زي ما انت شايف بالثلاث صوابع بتوعه. اول هيفضل يضغط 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 لحد اللحظة بتاعة ان النبض يختفي. النبض اختفى، يبقى معنى كده ان الضغط اللي هو الرقم بتاعه قصاده هنا باين ساوى السيستوليك بلاد بريشر. في اللحظة ديت هو عارف السيستوليك بلاد بريشر كام. تمام. يبقى انت بتلف الكف حوالين دراع العيان 3 سم فوق الانتي كيوبيتال فوسا. ايه لازم يكون التيوبز دي ناحية الميديال. لازم يكون ان الجهاز الضغط ده اللي هو بالاخص المانومتر اللي هو الزئبقي ده لازم يكون في نفس مستوى القلب. تمام. وبعد كده بتبدأ تضغط لحد ما انت بتبدأ تضغط، وانت طبعا بايدك التانية حاسس النبض عامل ازاي. بتبدأ تضغط ترفع الضغط لحد ما الدم يتمنع، فانت مش حاسس بنبض في اللحظة دي. انت المفروض انت بتطلع شوية، وبعدين تبدأ تفتح المحبس بتاعك وتنزل لتحت شوية. ففي اللحظة اللي اختفى فيها وانت طالع، او ظهر فيها تاني وانت بتبدأ تهوي بقى وانت نازل، الرقم ده هو 1، هو الرقم ده بتاع السيستوليك بلاد بريشر. ده كده ايه؟ ده كده البلباتري. طيب التلات جمل دول مهمين في الام سي كيو، انه المكان اللي انت بتلف على دراع العيان فين 3 سنتي فوق الانتي كيوبيتال فوس.
الكونكتنج تيوب زي ما قلنا على الميديال سايد. الميديال سايد يعني ناحية جسم العيان. قلنا الجهاز بتاع الزئبق او المانومتر ده لازم يكون في نفس مستوى الهارت، سيم ليفل اوف ذا هارت. طبعا ده لو فاكرين مش عارف كيمياء تانية ثانوي ولا تالتة ثانوي، لما كان كده عندنا جهاز بعمودين كده والارتفاع هنا وبيأثر على الضغط والمية تتحرك من هنا لهنا. مش فاكر، مش عارف انتوا فاكرينها ولا لا. بس هو دي نفس الفكرة، ان هو لازم يكون الضغط الجهاز بتاع الزئبق في نفس مستوى القلب عشان الضغط ان انت الرقم اللي انت بتطلعه يعني يطلع مظبوط. تمام. هنخش بعد كده بقى على الاوسكالتاتري ميثود. الاوسكالتاتري ميثود ديت هي التانية بقى. الاوسكالتاتري ميثود ده انت بتقيس بيها السيستوليك والدايستوليك بلاد بريشر. دي اللي معظمنا بيستخدمها. معظمنا لو راح الصيدليه يقيس الضغط هيقيس له بنفس الطريقه ديت. الدكاتره حتى بيستعملوها دلوقتي. يعني هي المور اكيوريت، وهي بتقيس لك السيستوليك والدايستوليك، فانت المعظم بيستخدمها دلوقتي. تمام. طيب انت بقى ايه الفكره بتاعتها ايه؟ الفكره بتاعتها ان الدم اللي ماشي في البريكيال ارتري اللي هو هنا كده، انت بتلف طبعا في نفس المكان، بس احنا يعني دي صورتي الاولى بس انا بعرفك المكان بس. انت الدم اللي ماشي في البريكيال ارتري ده، الدم ده لو انت حطيت عليه السماعه عشان تسمع صوت النبض بتاعه مش هتسمع حاجه. ليه؟ لان هو سايلنت. لكن انت بتعمل ايه؟ انت بتلف الكف بتاعه جهاز الضغط دي فحوالين المكان بتاع الارتري، وتبدا تضغط. ما تبدا تضغط لحد ما تبدا تسمع الدم وهو ماشي. لما انت تعمل ضغط كده على الارتري، بيعمل ايه؟ بيعمل فازو كونستريكشن بارشلي كونستريكتد. فبالتالي في اللحظه دي انت لو حطيت السماعه الشريان بتاعك تخيلها معايا كده مضغوط والدم ماشي فيه، فالنبض بتاعه لا مسموع. انت مثلا جبت خرطوم ميه وضغطت عليه ومشيت في الميه، لا انت حاسس بالميه اللي ماشيه تحتك، غير مثلا لما يكون خرطوم عادي واخد راحته والميه ماشيه فيه انت مش هتحس بيها قد كده. بالظبط نفس الفكره. طيب الصوت اللي انت بتسمعه ده صوت النبض اللي انت بتسمعه بالسماعه، هنشوفه دلوقتي بنسمعه ازاي وايه الطريقه والستبس والكلام من ده. لكن اسمه ايه؟ اسمه كورتكوفز ساوند. كورتكوف ده اكيد هو العالم يعني اللي اكتشفه فسماه باسمه، يعني ربنا الاسامي دي يعني. المهم كورتكوف ساوند ده الصوت اللي انت بتسمعه. يبقى انت بتعمل ايه؟ انت بتلف جهاز الضغط بتاعك اللي هو بتلف حوالين دراع العيان وتضغط. الفكره بتاعتها ان انت طول ما انت الدم ماشي في الارتري انت مش سامعه، لكن لما تضغط عليه كده الارتري بيحصل له كونستريكشن. لما يحصل له كونستريكشن الدم وهو ماشي فيه لا بقى مسموع. فانت بتحط السماعه بتاعتك وتضغط لحد ما تسمع الدم، وبتسمع السيستوليك والدايستوليك. او في اللحظه اول مره تسمع الدم في الرقم الكبير ده السيستوليك، وتفضل نازل سامع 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 لحد ما الصوت يختفي. اللحظه اللي عندها اختفى ده الدايستوليك، ولسه هنعرفه دلوقتي. لكن اللي احنا عايزين نعرفه ان الصوت ده اسمه ايه؟ اسمه كورتكوف ساوند. تمام. طيب الستبس او البروسيديور بتاعك، هنبص برضه على الدكتور وعامل ايه. مبدئيا هو لافف الجهاز الضغط بتاعي، لفه على دراع العيان فوق الانتي كيوريتال فوس برضه ب 3 سم. طبعا التيوب برضو ناحية ميديال ناحية جسم العيان. تمام. وحاطط السماعة على مكان الارتري. هو حس الارتري بايده، عرف ان المكان ده اللي فيه الارتري وبيحط السماعة في المكان ده. طبعا بتقوم قافل المحبس وتشتغل بقى. اول حاجة انت محتاجها ان انت تكون في مكان هادي، لان المرة دي انت مش هتحس زي ما كنا في المرة اللي فاتت، لا المرة دي انت السماعة في ودنك وبتسمع. فانت المفروض ان كنت تكون في مكان هادي، تظبط السماعة في ودنك صح، وتلف الكف حوالين دراع العيان فوق الانتي كيوبيتال فوسا ب 3 سم. تمام. وتقفل المحبس بتاعك وتبدا تضغط. هتبدا تضغط اللي هو تنفخ بالبمب. هيبدا ده الكف ده يتقفل على دراع العيان وضغط الدم هيزيد هنا. انت طبعا المفروض والصح والرسمي ان انت تكون قايس البلباترو قبل كده اللي احنا لسه عارفينها من شويه. فانت عارف السيستوليك كده قبل ما تشتغل. انت عارف السيستوليك من البلباترو اللي احنا لسه عارفينها من شويه ما كنا بنشوف النبض، ولما النبض يختفي ده الرقم اللي هو بتاع البلباترو. فانت المفروض ان انت بتفضل تعلى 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 لحد الرقم بتاع السيستوليك بلاد بريشر اللي انت عارفه ده، بس فوقه ب 30 ملم زئبق. تمام. وبعدين تبدا بقى تنزل بالراحه، تفتح المحبس بتاعك يبدا يهوي من هنا ويبدا الرقم ده ينزل. عند السيستوليك المفروض ان انت بتسمع. تمام. بتسمع بقى اللي هو كورتكوف ساوند ده، بتسمعه عامل ازاي؟ في اللحظه بتاعت السيستوليك اول سمعه بتسمعه كلير تابنج ساوند. كلير تابنج ساوند يعني ايه؟ يعني صوت واضح وشديد، تك
التكه جامده بتاعته، اول لحظه انت سمعت فيها ده الرقم الكبير اللي هو كان 120، اللي هو من 90 ل 150. اللحظه دي انت بتسمعه فيه كلير تابنج ساوند، كلير تابنج ساوند عند السيستوليك. وبعدين بقى الصوت بقى بعد كده بيبدا يهدى، بيبقى مرمرش. المرمرش ده يعني ايه؟ عامل زي صوت خرير الميه كده، اللي هو ايه كونتينوس، والشده بتاعته قلت شويه طول ما انت ماشي كده ما بين السيستوليك والدايستوليك، ما بين الرقم الكبير والرقم الصغير. وبعدين بقى الصوت بتاعك بيبدأ الشدة بتاعته تبدأ ترجع تاني وانت بتقرب من الدايستول. وبعد كده لما توصل بقى للدايستول بيبقى الصوت خلاص بقى مكتوم، الانتنسي بتاعته والشدة بتاعته قلت فجأة، والرقم ده اللي هو خلاص الصوت بدأ يختفي خلاص في اللحظة دي، هو ده الرقم بتاع الدايستول. وبعد كده الصوت بيختفي. تمام، يبقى احنا عندنا كده ايه؟ عملنا ايه؟ عملنا لفينا الكف حوالين دراع العيان، حطينا السماعة في المكان بتاع الارتري، طبعا مكان القلب مكان مع مكان الزئبق في نفس نفس في نفس المكان، يعني نفس المستوى. تمام، وحطينا السماعة طبعا احنا في مكان هادي كل ده، وبدأنا نضغط. طلعنا المفروض ان احنا عارفين السيستوليك بلاد بريشر كام من البلباتوري. طلعنا فوق السيستوليك ده 30 ملم زئبق، وبعدين بدأنا ننزل واحدة واحدة لحد ما نسمع اول صوت. اول صوت ده هيبقى انا هسمعه ايه؟ كلير تابنج. كلير تابنج صوت واضح وتكه جامده، كلير تابنج ساوند، ده السيستوليك بلاد بريشر. وبعدين هيبدا يبقى عامل زي خرير الميه، وبعدين الكلير تابنج ده بيبدا يزيد تاني والشده بتاعته بتزيد. وبعدين ما توصل عند الدايستوليك اللي هو الرقم الصغير، الشده دي بتبدا تقل مره واحده، وخلاص بقى الصوت بقى رايح خلاص هيختفي. ده اخر نقطه سمعت عندها صوت، ده الدايستوليك بلاد بريشر. تمام، وبعد كده الصوت بيختفي. اخر حاجه معانا نوت صغيره كده. النوت دي بيقول لك ايه؟ بيقول لك الاسكالتاتري ميثود اللي احنا لسه عاملينها اللي هي الصوره دي، ده اللي احنا بنستخدمها، ودي المور اكيوريت، ولانها بتحسب لي السيستوليك والدايستوليك بلاد بريشر. الثانيه كانت بتحسب لي السيستوليك بس. وقال لك محتاج ان انت تعملها بعد البلباتوري، زي ما احنا كنا عارفين من شويه. قلت لك الرسمي والطبيعي ان انت بتعملها بعد البلباتوري، بتعمل البلباتوري الاول وبعدين بتعمل دي. ليه؟ لان انت المفروض تكون عارف السيستوليك. طيب ليه بتعمل الحركه دي؟ بيقول لك عشان تافويد الاوسكالتاتوري جاب. مش احنا جينا في فتره هنا اللي هي مثلا بعد ما سمعنا السيستوليك، بعد كده حصل مرمرش اللي هو الصوت بتاعي قل والقوه بتاعته قلت وبقى عامل زي خرير الميه وكلام من ده. طيب في اللحظه دي انت ممكن ما تسمعش الصوت، ممكن تميس دايجنوز. لما تميس دايجنوز هيبقى في مشكله، انت كده ما طلعتش الارقام صح. فعشان كده بقول لك لا، انت تعرف نقطه البدايه بتاعتك اللي هي السيستوليك، وبعدين تبدا تنزل. خلاص انت نازل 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 لحد ما الصوت انت عارف ان هو هيبدا يختفي شويه، وبعدين هيظهر تاني، وبعدين يعمل لحد ما تنزل لتحت خالص والصوت يختفي. فانت كده حسبت السيستوليك والدايستوليك. السكالتاتوري جاب ده بيقول لك اللي هو ايه؟ الاختفاء الصوت فوق الدايستوليك بلاد بريشر وبعدين يظهر تاني. يعني ايه؟ يعني المنطقه بتاعه الخرير ده. وفي اوقات بيبقى مرضى ضغط دم عالي، الصوت برضو بيختفي في المنطقه دي. الصوت بيختفي، فانت لازم تكون عارف نقطه البدايه بتاعتك. انت افرض ان انت طلعت لحد نقطه الخرير ده، فانت مش سامع حاجه، فانت هتبدا تنزل، مش هتطلع، مش هتكمل. ومع ان هو اصلا السيستوليك بلاد بريشر فوق، انت اصلا ما وصلتلوش. ده انت هنا في مرحله اللي هو الصوت بتاع الخرير اللي هو صوت مش واضح. وصلت كده؟ يبقى انت عشان النقطه دي تتجنبها، ان انت المفروض ان انت قست البلباتوري الاول، فانت عارف اصلا نقطه البدايه بتاعتك فين، وبتبدا من عندها او فوقها ب30 وبتنزل بقى واحده واحده، تبدا تسمع. انت عارف الصوت هيختفي كمان شويه مش هيختفي خالص، وبعدين تبدا تنزل هتلاقي الصوت بدا يظهر تاني بشده كويسه. وبعدين الدايستوليك، وبعد ما يظهر الدايستوليك في لحظه الدايستوليك الصوت بقى بيبدا يهدى تاني، خلاص بيختفي نهائيا. فانت كده اول نبضه سمعتها الرقم الكبير ده السيستوليك، تاني اخر حاجه خالص سمعتها اللي هو الدايستوليك، وبعدين الصوت اختفى. ده كده الرقمين اللي انت بتطلعهم. تمام كده يا دكاتره. النهارده اتكلمنا عن ازاي بتسمع صوت نبض القلب. اتكلمنا عن الفيرست هارت ساوند، اتكلمنا عن السكند هارت ساوند، اتكلمنا اللين فيهم الفيرست، الحاد فيهم السكند، اتكلمنا اللو بيتش والهاي بيتش، اتكلمنا دبل بيل دبل دايفرام، اتكلمنا عن الاماكن بتاعه المترال والترايكاسبيد، اتكلمنا برضه عن البلمونري والاورتا وازاي بتحط السماعه فين بالظبط. وبعد كده اتكلمنا عن ازاي بتقيس النبض بالثلاث صوابع زي ما قلنا تحت في الديستال، لانه بيبقى سبكوتينيوس.
وبتحس ازاي، وبتحسب الريزم، بتحسب الريت، بتحسب الحالة بتاعة الشريان عاملة ازاي، بتحسب الفورس اللي هو احنا قلنا بيضغط بصابع يمنع عن التاني. وبعد كده بقى بدأنا نقيس ضغط الدم، عرفنا 3 تعريفات اللي هو الارتيريال والسيستوليك والدايستوليك. وبعدين عرفنا الميثودز، البلباتوري اللي انت بتقفل بالقاف وتمنع نبض عن الراديال، انت كده عرفت السيستوليك. وبعدين بالاوسكالتاتري اللي احنا التانية اللي احنا مشهورة اللي احنا بنتكلم فيها دلوقتي ديت، دي انت بتعرف بيها السيستوليك والدايستوليك. وليه بنعمل البلباتوري الاول وبعدين الاوسكالتاتوري؟ عشان نبقى عارفين نقطة البداية بتاعتنا فين، عشان ما يحصلش ميس دياجنوز وتقع في الاوسكالتاتوري جاب وتحسب ان انت لسه مش في الضغط مع ان الاوسكالتاتوري جاب ديت موجودة. تمام، يبقى انت عارف نقطة البداية بتاعتك وتبدأ تنزل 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 لحد اخر نقطة سمعت عندها، وتبقى انت كده عرفت الدايستوليك. تمام، شكرا جدا ليكم ولحسن استماعكم، وربنا معاكم. زي ما قلت لكم الفترة صعبة، اي نعم، نتعب ونشتغل وان شاء الله ربنا يوفقنا، وان الله لا يضيع اجر من احسن عمل. وادعوا لنا عشان البطنة مطلعانينا. ربنا معاكم، السلام عليكم.